سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. قبل ما نبدا حبيت نرحب بالمشتركات اللي التحقوا معنا من جديد ونقول لكم الف مرحبا بكم غالياتي، نورتوا القناة بحضوركم. مشتركاتي العزاز الوفيات الغاليات لقناه عالم كيكي، نقول لكم شكرا على حبكم ودعمكم وتعليقاتكم الحلوة، ربي يحلي اياماتكم ان شاء الله يا الغاليات. واللي مازال ما اشتركتش في القناة نقول لك مرحبا بك حبيبتي، تفضلي معنا في القناة. ما تنسيش برك تفعلي زر الاشتراك وديري الجرس باش يلحقك كل ما هو جديد لقناه عالم كيكي. ما ننساوش الصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. الفيديو تاع اليوم حبيباتي هو يعني روتين من روتينات اليومية اللي نشاركها معاكم. برك البنات لهنا كنا مع الصبيغه، يعني تحرحيره تاع الدار. على كل حال ما درناش تغييرات، كانت صبيغه بيضة برك، عاودنا نقينا برك، عاودنا صبغنا تشليله خفيفة، rouleau خفيف لكامل الدار بالابيض. على هذيك حبيباتي يعني ما كنتش نشارك معكم روتينات صبيغه تخمال وهديه غالياتي. الا هنا بعد ما كملنا جيت نشارك معكم روتين مختلف فيه شوية تنظيفات. يعني هاد البيت البنات كنا déjà صبغناها بالابيض، ولا هنا كنت déjà رديت القشو كامل وبديت يعني روتين واحد اخر. نقيت مور الكنابيات وعاودت رجعتهم. ولا هنا البنات كنت الحلفه هذه الكغي كنت يعني jamais فرشتها في هذا البيت، كنت دائما مخليتها غير للصالون. هاد المرة قلت لها غنسيها في البيت ونشوف كيفاش يعني نديرو تغيير، ماشي شرط شريناها للصالون تبقى للصالون، نديرو تغييرات ونبدلو. هذه هي. و finalement جات بزاف شابه وبهات البيت، يعني كي jamais درناها لهنا واول مرة سيناها جات بزاف شابه، عطات لها يعني واحد النظرة مع اللي كانت صبيغه جديدة. واش نقول لكم حبيباتي، كيف كيف هذا الفيديو يعني فيه يعني كنت صايمه وكيفاش يعني جوزت هذاك النهار. راني حنشارك معكم غالياتي من كل حاجة شوية. نتمنى الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم، ما تنسوش برك تدعموني ب j'aime غالياتي. لهنا البنات كنت نقيت مسحت الغبرة، بعدها درت حكه للارض كما تعرفوني، ندير شوية ايزيز. يعني كاينه وحده في ال commentaire قالت لي ال carrelage تاعك راهو يشعل واش ديري له؟ والله ما ندير له حتى حاجة، يعني روتيناتي دائما نشاركهم معكم، ما ندير حتى حاجة، ايزيز ونحكو ومن بعد نجبدو بال frottoir ونعاود نشلل هذاك الايزيز، يعني نعاود نرمي الماء ونعاود نجبد ومن بعد نشف بالنشاف، يعني تولي الحالة تبرق كما راكم تشوفوا. وال carrelage باش ما يحرش لكمش وما يكحل لكمش لازم له التسياق، لازم له الماء بزاف باش يولي لكم رطب، surtout الا كان premier choix، يعني يجي يولي يزلق وحده وحده. هذه هي غاليتي، ما نديرلو حتى produit، لو كان نديرلو والله غير نشاركو معاكم وما خسارة فيكم حبيباتي. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. راني عاودت وليت لكم غالياتي. كيما شفتوا البيت حبيباتي فرشتها بالحلفه والزربيه وال store تاع الطاقات، جات بزاف هايلة كيما شفتوا، وضاويه مع صبيغه كانت بيضة جديدة، يعني واش نقول لكم جات الحالة الله يبارك. مالفا انا نفرشها في الصالون مع الكنابيات بيوضه ومع كل حاجة بيضة، يعني صح تجي شابه، بصح finalement كي درتها مع ال marron ولا غير كيف كيف زادت نظره هايلة مع الكنابيات، يعني ماشي لازم شريتها للصالون تبقى للصالون كيما قلت لكم. لهنا غالياتي كيما راكم تشوفوا كنا صايمين وحبيت يعني نبدا الحاجة الاولى بحاجة حلوة، والله يحلي اياماتكم غالياتي. لهنا واش نقول لكم، تفكرنا ايامات رمضان خلطتها، درت لهم التحليات 3 انواع والطابله كيف كيف، والله غير عاودت فكرتهم يعني في يامات تاع رمضان. لهنا البنات الحاجة الاولى اللي كنت بديت بيها كان عندي شوية تاع كاوكاو، قلت لها غندير يعني les cigares، يعني شوية تاع كاوكاو تقطع لكم quantité الله يبارك. 3 كيلات تاع الكاوكاو مع نص كيلة تاع السكر. الحاجة معسله دائما سيو تنقصوا فيها السكر باش ما تجيكمش حلوة بزاف. 3 كيلات كاوكاو مع نص كيلة تاع السكر مع رشه تاع القرفه، والا كانت عندكم حلوة الترك bien sûr ديروها. ومن بعد لموها بالمزهر وديروها وقلوها ومن بعد تتعسل. هذه حاجة يعني مالفا نشاركها معكم حبيباتي، ويجوا بزاف بنان وطرايه. برك الحشو تاعكم شمخوه bien بالمزهر، ما ديروهش ناشف باش كي يتقلى ما يزيدش ينشف لكم ويجيكم يابس. كيف كيف كنت درت flan simple، درت له الكراميل. ولهنا غالياتي كانت عندي شوية جلبانه في ال congélateur، فورتها مع حبه تاع بطاطا صغيرة مع حبه تاع زروديه، قطعتهم صغار باش ندير macédoine. ومن جهة واحدة اخرى غالياتي كنت درت شوية تاع الزيت مع شوية تاع السمن، ودرت morceau تاع الدجاج باش ندير معاكم كي يقولها شطيطحه بطاطا ولا كباب، ولا كل واحد يعني كيفاش كل منطقة كيفاش يقولوا لها. المهم غالياتي حمصت bien هذاك الدجاج حتى طلق البنه تاعو، حتى يولي عنده بنه تاع القليان، ماشي تقليه قليان. ومن بعد زدت عليه حبه تاع البصل اللي كنت سكرفشتها مع شوية تاع المعدنوس وشوية تاع الحميصه، الجومبو تاع الدجاج، ملح، فلفل كحل، شوية تاع الزنجبيل. بعدها خلوها يتقلاو مليح مليح، يعني السر في الطياب هي التقليه. خلوه يتقلى الماكلة تاعكم مليح، ومن بعد مرقوه بالماء سخون. انا لهنا مرقته وغطيته خليته يطيب. لهنا البنات كنت خدمت كريمة الفرماج، يعني كنت كثرت الفرماج ودرتها كثرت لها شوية تاع المايزينا والفارينه باش تجيني يعني ثقيلة. و morceau تاع الدجاج كنت طيبته في مرقه بيضاء، صدر تاع الدجاج فتتو ودرتو باش نخدم به البوراك. يعني البنات في بلاصة ما ديروا بطاطا باش ما تجيكمش ثقيلة اللي ما يحبوش البطاطا، كنت حكمت صدر تاع دجاج يكون صغير طيبته في مرقه بيضاء normal. ولا هنا خدمت كريمة الفرماج اللي نديروها في les manchots حبيباتي. ديروا الحليب مع الملح، فلفل الكحل، المايزينا ولا الفارينه، وخلطوهم حبيباتي bien حتى يعقدوا. بعدها يعني خلطت معاهم هذاك الدجاج. ولا انا البنات انا كنت زدت لهم الفوق الفرماج، على بالي هي كريمة الفرماج déjà انا خدمينها بال fromage، mais حبيت نزيد لها باش تعطيكم بنه الله يبارك. لهنا البنات كنت خدمت بحبه تاع ديول complet، لاخاطش الحشو تاعي راهي crémeux، لو كان ندير غير نص حبه كي نقليه يتفت، يعني تخرج تذوب هذيك تخرج من الزيت. على هذيك كي ندير الحشو يكون هكا crémeux، نحب ندير الحبة تاع ديول complet. لهنا وجدتهم وخليتهم في فريجيدار، كي يلحق المغرب غير نقليهم. لهنا كيف كيف المملحات درت mini hamburger كيما راكم تشوفوا، حكمت شوية poulet haché، درت له شوية تاع البصل، ملح، فلفل كحل، وشوية تاع الزيت باش يجيكم الطري. ولا هنا بديت نخدم فيهم خبيزات صغار على حسب يعني الخبز تاعكم، الا كان كبير ديروا ال viande hachée ولا poulet haché تاعكم كبير، واذا كان صغير خدموه bien sûr صغير. voilà حبيباتي لهنا كنت قليتهم وكملت. حكمت الخبز كنت قسمته على زوج وبديت نديرلو في المونتاج تاعو، درت المايونيز، واللي ما تحبش المايونيز تقدر تعوضو بالفرماج باش الخبز تاعكم ما يجيكمش ناشف، ولا اي صوص تحبوا ديروها مع وريقات تاع الشلاضه. وسيروا خيروا هذاك القلب باش يعني يجوكم على حساب الخبيزات تاعكم، يجوكم وريقات صغار. bien sûr الطوماطيش، وزدت عليهم هذاك ال poulet اللي كنت قليتو مع الفرماج، انا نستعمل تشيزي حبيباتي. وهذه هي شهيتكم في الجنة يا الغاليات تاوعي. يعني هذا الفيديو شاركت معكم اللي يعني تقدروا ديروا هاد الوصفات اليوم عرفه، ان شاء الله غدوه ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال حبيباتي، وربي يتقبل منكم الدعاء، اكثر من الدعاء غالياتي، لانه هذا اليوم يستجاب فيه الدعاء. هذه هي البنات لهنا كملت لهم المونتاج تاعهم. بعدها حكمت هذاك البوراك كي لحق وقت المغرب قليته في الزيت. وهذه هي البنات الشلاضه، بعد ما وجدت ال macédoine تاعي زدت درت غير شوية هكا شلاضه ورق، قليت البطاطا مع هذاك ال cuisses اللي كنت حمرته، فقست عليهم حبيبه هكا تاع البيض مع شوية تاع المعدنوس. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله حبيباتي. هادو هما حبيباتي المملحات اللي كنت شاركتهم معاكم. درت زوج مملحات مع شلاضه وطبق رئيسي والشوربه bien sûr ما شاركتهاش معاكم parce que ماما كانت طيبتها وانايا كنت يعني نخمل في الدار، على هذيك ماما طيبت سبقت بالشوربه هي الاولى. لهنا البنات مع الاخر كاع كنت تشهيت les tartes ورحت خدمتهم البنات، ما شاركت معاكم الوصفة. على كل حال راهي في القناة، يعني تحبوا اي حاجة اكتبوا سيجار عالم كيكي، اكتبوا croquis عالم كيكي، tarte عالم كيكي، يعني واش تحبوا زيدوا قدامها عالم كيكي. وراهي رايحة تخرج لكم الوصفة بالتفصيل. لهنا البنات كنت خدمت كريمة، يعني درت فيها ريتله تاع الحليب، خدمتها vanille، نص درتو vanille يعني في هذيك ال tarte طويلة، ونص زدت له مغرفه تاع chocolat à tartiner، وزدت له علبة تاع ياغورت تاع دانات حبيباتي ذوق الشوكولا. وزدت انا لهنا كي زدت الياغورت باينة بلي نزيد الشونتيي، على هذيك زدت عليها شوية تاع الشونتيي، ضربتها باش ما تجينيش مايهه، ماشي مايهه شغل طالقه روحها بزاف. درت لها الشونتيي وحطيتها في هاد الخبيزات، يعني درت زوج، وحده vanille ووحده choco. voilà حبيباتي، الى هنا نكون وصلنا الى ختام هذا الفيديو. نتمنى الطاولة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم وشهيتكم في الجنة غالياتي. وش نقول لكم، صحة عواشيركم وربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله صالح الاعمال يا الغاليات. ما تنسوش كما قلت لكم اكثروا من الدعاء لانه مستجاب، وربي يحقق لكم كامل وش متمني قلوبكم غالياتي. نتمنى الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون نال اعجابكم، وراهو جاي جديد ان شاء الله باذن الله حبيباتي. كونوا في الانتظار ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. bye اميراتي.